الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، ما شاء الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. سبحان الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الله ما شاء الله، أحسن، ما شاء الله. والسماء رفعها ووضع الميزان. الله ما شاء الله، ما شاء الله. ألا تطغوا في الميزان. ما شاء الله. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ما شاء الله، سبحان الله، ما شاء الله. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. سبحان الله، ما شاء الله، جميل. ما شاء الله. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. سبحان الله، ما شاء الله. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. جميل جدا، ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. الله سبحان الله، ما شاء الله. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ما شاء الله. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سبحان الله. صدق الله العظيم. ما شاء الله.